صلوا على محمد يا ناس الحاضرين، زيدوا صلوا على الأمجاد شفيع المؤمنين. شوفوا نانا زكية فرحت بيا في حمامي، عملت لي المطبقة هذه بنينة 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 مش normal، بنينة على الاخر، وعملت لي البنادج هذم مبنة على مية زادة كيف كيف، وهذم الكعبرة ذوما كيما الفريكاسي اما هو صغيرون بالكل، وعملت لي الفازة هذه. حسيلو نانا زكية وحدها. ننصحكم اللي باش تعمل حمام تجي تكونتاكتي نانا زكية، ياسر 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 ماكلتها بنينة على الاخر. هذا اسمه tarte poulet pesto، وانا نقول شنو هي السر في بنته، وهو معمول بالبيستو، ياسر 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 بنين. شوفوا ال présentation محلاها، عجبتني على الاخر، حسيلو j'adore j'adore j'adore. شوفوا الفازات هذم محلاهم، قداش ال présentation تاعهم محلاهم محلاها، وياسر ياسر مذخمين. هذوما من عند Maison Copain. هيا لحظة بركة، voilà هاكا ال numéro نتاعها، تتلقاو على انستغرام نتاعي. هاكا عرايس قلت لكم باش نودكم الكل، هاكا شيخوا بحر عوموا بحركم. لمحمد صمم الحجارة كلمت، وله الغزال.